متواصلين مستمعينا الأحبة، وهناك إشارة باتصال آخر. ألو، مساء الخير. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمة، يا هلا. شلونك حبيبي؟ حياك الله يا طيب، كل الهلا بك. تسلم وتعيش، الحمد لله ماشي الحال. من وياي؟ تحياتي لحضرتك، تحياتي استاذ سراج. الله يخليك، شكرا لك. سجاد الغالي. يا هلا أبو سجاد، نورتنا. حبيبي ويا طالب الونداوي. طالب الونداوي، يا أهلا وسهلا. حبيب قلبي. صديقنا الغالي، شو أخبارك؟ الله يعزك، رحمة الله على والديك. سعيد بسماع صوتك، أول مرة بالنسبة لي عبر هذا الموجة. شوية تعبان مريض وما اقدر. ها، سلامتك سلامتك سلامتك. اي والله. يا أهلا وسهلا، فرصة سمعنا صوتك. الله يسلمك، هو توني جيت من الدكتور علي المالكي. أها، حيا الله المواجد، اليوم المواجد هالين علينا ما شاء الله. اي والله، شو تسوي؟ تحياتنا لك أستاذ طالب. الله يحفظك. نعم. بس حبيت اسلم عليك. الله يسلمك. بعدين جابر. نعم. جبت الصبح وعيونها دبلانه. اي هذا الحكي، هذه الاغاني البارزة شوي. ماشي الحال. انا ردت بس اسالك سؤال، هذه الاغنية ايش معنى اختاريتها؟ تذكرك بحدث معين ايام زمان؟ ذكرى معينة؟ اي حلوة اكيد. اغاني كلها ما شاء الله عليك كلها حلوة. بالفعل. الاغنية العراقية. بالفعل. صحيح اكيد. اي والله. نتمنى لك صحة وعافيه استاذ طالب، وسماعنا ان شاء الله دائما ببرنامجنا. توجيه للاخوة الاعزاء. اي نعم. يا عادل علي بن الاعظميه، مهندس آل. برم حياوي. نعم. حجي مالك، كل الاخوة والاخوات، وانا اشكرك. انا اللي اشكرك. اي جاياتي هواية اكيد ان شاء الله، ان شاء الله. انا اشكرك، حياك الله. للجميع. شكرا استاذنا الغالي مستمعنا الدائم طالب الونداوي، وذوقه جميل جدا كالبقيه، وجتنا الصبح وعيونها ذبلانه.